أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ما كان على النبي من حرج فيما فرض الله له. سبحان الله. سنة الله في الذين خلوا من قبل وكان أمر الله قدرا مقدورا. سبحان الله. الذين يبلغون رسالات الله ويخشونه ولا يخشون أحدا إلا الله. سبحان الله. وكفى بالله حسيبا. الذين يبلغون رسالات الله ويخشونه ولا يخشون أحدا إلا وكفى بالله حسيبا. وكان أمر الله قدرا مقدورا. الذين يبلغون رسالات الله ويخشونه ولا يخشون أحدا إلا الله. سبحان الله. ما شاء الله. وكفى بالله حسيبا.
وكفى بالله حسيبا ما كان محمد أحد من رجالكم ولكن رسول الله. ولكن رسول الله وخاتم النبيين ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما يا هو الذي يصلي عليكم وملائكته ليخرجكم من الظلمات إلى
الله أكبر. تحيتهم يوم يلقونه سلام وأعد لهم أجرا كريما. الله ما شاء الله. وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا
بارك الله. وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا وبشر المؤمنين بأن لهم من الله فضلا كبيرا وبشر المؤمنين بأن لهم من الله فضلا كبيرا ولا تطع الكافرين والمنافقين ودع أذاهم وتوكل على الله. سبحان الله. سبحان الله. وكفى بالله وكيلا وبشر المؤمنين بأن لهم من الله فضلا كبيرا ولا تطع الكافرين والمنافقين ودع أذاهم وتوكل على الله. وكفى بالله وكيلا. الله